اي حد من حقه يحلم بالسفر لامريكا. لو انت خلاص حققت حلمك وخلاص على وشك الوصول، هديك 5 نصايح تساعدك في اول ما تيجي امريكا. طبعا النصيحة الاولى، لو انت جاي امريكا خلاص ومستعد، ورقك لازم يكون ورقك كله جاهز، يكون معاك اوراقك، تكون مترجم شهاداتك. يعني لو انت جاي لوتري او جاي تعليم، انت كده في السليم عشان تقدر تقدم في تأمين صحي، في تأمينات، في سكن، الكلام ده كله. وانت ورقك سليم الدنيا هتبقى سهلة معاك. دي اول خطوة. تاني خطوة، لازم تكون لغتك قوية. في الأول طبعا لو أنت هتشتغل شغل عادي، يعني شغل كاش، حاجات بسيطة في الأول، مش محتاج لغة قوي، بس يفضل إنك لو أنت جاي خلاص ابدأ حاول تقوي من لغتك. طبعا عملت أكتر من فيديو قبل كده إن أنت لو عاوز تقوي لغتك بالطريقة العادية اللي أغلب الناس عملتها، أنا واحد من الناس ونجحت فيها، إن إحنا كنا نتفرج على الأفلام، ونتفرج على الأفلام من غير ترجمة عشان تفضل تقوي الليسننج بتاعك، وبعد كده اللي هو الاستماع، يعني تقوي الكلمات، يبقى عندك كمية كلمات كتير. طبعا كلنا بنعاني من الجرامر ده عادي، بس حاول في الاول يكون لغتك قوية، عشان اغلب الناس بتعاني في الاول. لو انت هشتغل مثلا شغل في شركات والكلام ده كله، فافضل تكون لغتك قوية قبل ما تيجي. دي تاني خطوة. الخطوة الثالثة، ودي مهمة جدا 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 قبل ما تسافر، لو انت عمرك ما سوقت قبل كده، حاول تتعلم السواقة عشان قبل ما تيجي ان شاء الله ما يبقاش الموضوع صعب عليك قوي. طبعا بتروح اجراءات الرخصة، انا قلتها قبل كده، عملت فيديو قبل كده عن اجراءات الرخصة. بس طبعا هتروح يعني من خلال الامتحان الكمبيوتر، وبعد كده امتحان السواقة. هتفيدك جدا، الحياة بعربية هنا هتفيد كتير. طبعا مش هقدر اتكلم على موضوع اوبر وكده، لان قلت قبل كده لازم تكون رخصتك عندك هيستوري. معرفش الشروط اتغيرت حاليا ولا لا بصراحة، بس زمان كان لازم يكون معاك على الاقل سنة، بقالك سنة بتسوق عشان تقدر تشتغل مع شركات. بس تقدر بقى انت تشتغل دليفري عادي، دور داش والحاجات دي، ده لو اتزنقت وما لقيتش شغل. تاني حاجة في الخطوة دي برضو مهمة جدا، ان انت تكون عندك حرفة او صنعة. لازم تكون متعلم حاجات هتفيدك كتير، لان الصناعية هنا غاليين جدا جدا جدا. انا مثلا يعني طورت من نفسي، انا ما كنتش اعرف حرف كتير، بس بدأت اتعلم حاجات في النجارة والكهرباء والسباكة، عشان يعني اي حاجة تبوظ في البيت عندي احاول اصلحها. نفس الكلام في العربية، الميكانيكية غاليين جدا جدا. على الاقل تكون بتعرف تغير زيت، تكون بتعرف تبص على الفرامل، تغير عجل، الكلام ده كله، ده هيفيدك برضو اول ما تيجي. ودي كانت الخطوة الثالثة. الخطوة الرابعة وهي الكريدت كارد او البنوك. طبعا انت اول ما تيجي هتقدر تفتح حساب بنكي عادي، اللي هو تشيكينج اكاونت، عشان تحط فيه الفلوس بدل ما تبقى ماشي بفلوس كتير، وتقدر تحط فلوسك فيه. بس بقى خد بالك واحذر جدا من الكريدت كارد، لانك انت ممكن في خلال 5 شهور لو بنيت سكور كويس تقدر تفتح سكيور اكاونت في الاول، بعد كده هتلاقي فلوس عمالين يدوك فلوس كتير. فخد بالك من المشكله دي عشان ما تقعش في الفخ ده وتاخد كريدت كتير وفي الاخر ما تقدرش تسدده. فخلوا بالكم من الموضوع ده جدا. ودي الخطوه الرابعه. الخطوه الخامسه والاخيره، وانا قلتها لكم في الفيديو اللي فات، اختيار الولايه. اختار الولايه والمدينه، عشان دي هتفرق معاك جدا جدا. للاسف اغلب الناس اللي بينزلوا على مكان معين بيستقوا في المكان ده، يفضلوا فيه لمدة طويلة. فيفضل ان انت تحسن اختيار الولاية. انصح برضو الناس اللي لو هو يعرف حد معين ونازل ناحيته او نازل عليه، افضل لغاية ما تتعود على الحياة هنا. بالذات لو انت كنت سنجل، يعني سنجل هتقدر تنقل بعد كده. المشكلة لما بتكون مع اسرة كاملة صعب بتنقل من ولاية لولاية وتبدأ اكنك بتبدأ حياة جديدة. هنا الولايات هنا اكنك بتبدأ في بلد جديدة خالص، مش في نفس مش في امريكا، لا ده انت كل ولايه بتختلف عن الثانيه. عشان كده مسمينها الولايات. الولايه يعني اكنك مثلا انا في نيويورك رحت كاليفورنيا، اكني رحت من السعوديه لدبي. فاهمين يا جماعه؟ ودي كانت الخطوه الخامسه. اتمنى ليكم التوفيق، وان شاء الله ربنا يحقق احلامكم، واللي عاوز يسافر يسافر. واشوفكم على خير في فيديو جديد. كان معاكم طارق ابراهيم، والسلام عليكم.